اهلا وسهلا الحباب، اهلا وسهلا الغزالات الفنات البوكوسات. اش اخباركم؟ نهار جديد وفيديو جديد من بين تحضيرات رمضان. البنات كنكمل التخمال ديالي، ولا بد الحباب ديالي ما غنكملوا التخمال باش هكايا كيف قلت لكم يكون عندنا شقانه خفيف ونقدروا نوجدوا الفطير ديالنا ومع الوليدات ما شاء الله. وهذا راه الانسان بحرا كيجي. المهم الكبيدات كيف شفتوا معايا خملت، ضربت تخميله للكوزينه، خملتها تخميله ديال القلب. المهم كل بلاصة رتبتها، كل بلاصة عطيتها حقها، وكل المهم راكم شفتوا معايا بدلت حتى دوك الخويميات. المهم النفسية ارتاحت في الكوزينة وحسيت بالراحة. صافي اختي مازال ليا هاد الصاله ومازال ليا المرح وخلاص. بيت النعاس راه زعما مخملاه ومعاوده، غنضرب غير واحد الدورة خفيفة وصافي. كيف شفتوا الحباب ما شاء الله الدراري كتبوا لي في هاد التلميطه هادي، ودابا راني يعني سبان طلامط ونشرتهم. اش غنقول لكم، الطلامطه اللي مكتوبة فيها ستيل والبنات خرجت، ولكن بقى واحد شوية مازال. قلتوا لي هاجر ديري لها هذا، شي قال لي ال signal، شي قال لي ديري لها داك ال produit ديال البوطه. اش غنقول لكم الحباب، حكيتها غير بيدي وبالصابونه، خفت لا تخرج على التلميطه عاوتاني نصدق هاد الثوب ما كاينش، غير بيدي وبالصابونه صافي. المهم بقى واحد شوية باهت، ولكن ماشي مشكل، ما عندنا ما ندير. صافي اختي حيدت هاد التلميطات غادي نصبنهم. ما كنت صبنتهم، كنت صبنتهم مرة وحده يا البنات. راكم شفتوا معايا ملي كنت رحلت لهنا صبنتهم مرة وحده، حيتاش تبارك الله ما كيتكرفصوليش، ما كاينش الشرجم في الصاله، ما كاينش الغبرة، فما كنضطرش انني نصبنهم كل مرة. كنت déjà صبنتهم غير مرة وحده. دابا تقريبا رحنا ما شاء الله غادي للعام، صبنتهم غير مرة وحده، ما مكرفسين لا والو. وانا اختي جبت داك القديد اللي ما كيتقادى ما كيسالي ما كي لا اله الا الله وصافي. قلت غنحيدو عليا صافي. بديت تخميله تكون نيشان ديال القلب بلا ما نبقاو نحمقوا راسنا. صافي اختي حيدت هاد المخدات الصغار، حيدت المخدات الكبار، حيدت دوك الطلامط. كنت البنات شوفوا شنو كنت ناوية، شوفي سبحان الله العلي العظيم، كنت ناوية غادي نهز نحيد غير الطلامط. خلاص ما عندي زعما شي، يعني الصاله عندي نقية، وقلت غادي نطلع الزربيه للشميشه نشمشها وغادي غير نسيق صافي ونرد. منين نشوفو الطلامط نولي نعاود نلمط، ما نخليش الدنيا هكايا عريان. ولكن يا اختي شنو نقول لكم، من كتبداي التخمال كتبقاي تقولي صافي بديت ها نخمل التخميله ديال هذا ونعرف بلي راه ركاني كاملين نقيين. ايوا صدقت اختي، هزيت السدادر هزيت كلشي وقلت غادي صافي خملت ما نبقاش نحمق راسي. وفعلا البنات صافي اختي هنا جيت كنطوي الحويجات ديال الدراري والحويجات، المهم كل حاجة غنحطها في بلاصتها باش الحوايج ما يبقاوش يدوروا لي في الدار. راه هادو البنات هما سباب التخمال وسبب هادو هما سبب تماره وسبب شحال نقول لكم اللي كيحمقوا. صافي اختي هادو طويت صبنتهم ولمتهم. ان شاء الله الكبيدات غادي نخليهم الوالدة ديالي، غادي نصيفطهم لها ان شاء الله العروبية. انا ما بقيتش بغيتهم، طلع لي هذا اللون في راسي صافي، درت داك اللوين عجبني وفتح لي النفس وصافي. الحباب هادشي اللي كاين دابا. هنا غادي نطويهم نحيدهم كاملين، نحط كل حاجة في بلاصتها، الفيطات في بلاصتهم، ديال اسراء بوحديتهم، دياولي بوحديتهم. المهم اختي راكي عارفه لا اله الا الله وصافي. هادشي هذا راه ما تيتقاداش تبارك الله اللهم بارك. الصابون عندي انا ما تيساليش، دابا راه كنهضر معاك والماكينه كدور صافي. هنايا كنت دورت هادو المخيدات ديال الصاله، عاوتاني غادي ندور. المهم دورت شي 3 تدويرات البنات هاد الطلام ديال الصاله والمخيدات وكلشي باش نحيدهم عليا. عاوتاني لغدا ان شاء الله عاوتاني نضرب المراح وندوز البنات واحد الملايات. المهم عما تمشي غير فين مشاك الله، ما بقاش البنات الوقت. هاجر ما درتيش شباكيه، ما درتها البنات شباكيه، وقيلا غنشري شي كيلو هكاك. الصلاة على النبي. وواحد العقل تيقول لي ديري واخا غا كيلو هكا يا حسن بيديك وعارفه اش دايرة فيها. ايوا واش غنقول لكم، الدماغ والعقل والقلب كيتخابطوا بيناتهم والصلاة على النبي. صافي اختي هنايا ساليت دوك هادو الطويان دياولي وديال زكريا وهادو ديتهم اللي هي البيت نعاس. وهنايا جيت هنا اللي كنت البنات قلت غادي نحيد غير هادو ونشطب صافي. وانا نقول بديت راه هاجر لاش غادي معايا ياخذ لي لا وقت لا والو. صافي شطبت تمايا من مور الناموسيه ديال اسراء. قلبت هكايا، هذه كنقلبها دائما باش هكا ما تبقاش معوجة. المهم البنات شنو نقول لكم، شي تخمال غير تبداة كيبقاو يبانوا لك، شنو نقول لك، كيتجبدوا لك الركانين ديال ما عرفت فين. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين الحباب. المهم خملتها تخميله ديال القلب، طلعت هاد الصريبيات يتشمشوا. صافي طلام درتهم يتصبنوا، غيبقى ليا غير المرح ان شاء الله حتى هوايا، وصافي غنكون تقريبا ساليت في حالي. المهم تهنيت من هز حط. ان شاء الله في رمضان هكا يكون عندي الدنيا خفيفة وكلشي نقي في بلاصتو. غنوض غير نضرب هكايا جمعه خفيفة للدار ونوجد الفطور ديالي في راحتي. ما نتدركش البنات، ما نتدركش، تبقاي مع عينك التخمال، مع عينك الدراري، مع عينك، يعني الانسان تيتدرك. صافي اختي انا شطبت من موراها، شطبت من لهيها، وغادي دابا نحط المخاد وكلشي غنستفو تمايا. غنحيد هادو البنات، غادي نشطب تمايا باش عاوتاني نستف، باش كلشي غنجمعو تمايا، حيت بغيت نضرب الحيوط بالتيدو جافي. صافي خملت بلا ما نحمق راسي حتى غنضربهم البنات مع المرح. دابا ما غنسيق اليوم لا والو، غنخلي حتى لغدا المرح ان شاء الله، وندير الماء في مرة. غنبقى ندير الماء دابا وعاوتاني لا غد ليه. صافي حتى لغدا ان شاء الله غندير الماء، نديرو يكون في مرة، يعني تخميله تكون في مرة. صافي اختي انا جمعت لهم اللعب تمايا، يعني المهم كل حاجة حطيتها في بلاصتها، ما يكونوش غير الشراو الطايرين بيا. خلاص دوك المجوره ديال الدراري راكم كنت déjà طويتهم معاكم، ما كانوش كيحلوهم حيت كانت ديك الحصيرة. وهنا الفلالس ديالي ها هما، ياك كنت كعطيتهم التليفون يتفرجوا باش يخلوني نقضي في راحتي الساعة مع من كيقول لي بوكالا بوكالا، لا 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 تبقاش تفزقوا، سير سير تنجبدها لولدي، نجبدها لك، يلا سير صافي، يلا وسير حتفزك التقاشر مع من تهضري. ايوا صافي اختي هنايا غادي نبدا نهزهم، غادي نستف، غندير ديك الطبيله تمايا ونحط فوقها المخدات باش ما تبقاش حتى هي كدور حدايا، باش هكايا نستغل البنات l'espace ونستغل حتى نخمل في راحتي. وصافي غندير المخدات تمايا وغادي نهز دوك السديدرات الفوق تما والخشيبات غادي نوقفهم. والمهم اختي التخمر راه ما كيتقاداش، التماره راه ما كتساليش، ولكن راه شحال هادي البنات ما خملنا. تقولوا لي هاجر تكايسي، هاجر عندك، راه شحال هادي البنات ما خملت، راه غير كنجمع جمعه زوينة وصافي، يعني ماشي كل مرة بقيت كنهز كنخمل، راه كما كنقولوا حتى انا راني مدروكه، راه ربي اللي عان. وهنايا الفلاس ديالي الله يحفظهم لي والله يخليهم ليا يا ربي ونشوفهم كيف بغيت. حطوا رماو تليفون كنعطيهم البنات، انا ما كنعطيهمش تليفون ديما، يعني كنكون مشغولة وخصني ضروري نقضي شغلي وما يبرزطونيش، وتنخاف عليهم لا هكا يزلقوا ولا يهزوا ليا شي حاجة، كنعطيهم تليفون الساعة والو. دابا من شافوني كيحمقوا على الروينه، من شافوني هكايا جالسة تنجمع وهذا ناضوا كيحمقوا عليا. صافي اختي هنا جيت كنستف ليهم الحويجات ديالهم. شي البنات درت لهم هاد الطريقة الصراحة، هزوا لي حسن، هزوا لي هاد المجوره كمية كبيرة، باش كنت كندير شي فوق شي ما كانوش كيهزوا لي بزاف، هكا حسن البنات. وكيبانوا لي التريكويات، كيبانوا لي كلشي كاملين، ماشي الا كان هكا شي فوق شي ما كيبانلكش، تقدري شي حوايج ما توصلي لهمش حتى كتلقاهم صغار عليهم. هكا البنات كنديرهم طول، كيجيو الصراحة احسن وعمليا، وكيخليو لك اتساع في المجر ديالك. صافي اختي هنا راه وليت عاوتاني تستيفه، واحد الستيفه خفيفة مع كنهز بعض المرة مزروبه ولا كنصيفط اسراء تتحمقني، اما مجرها هي غتروح لنا تعطيتها قتله، مشات كتجبد حوايجها وروناتو ليا. صافي قلت لها لا باقا توصلي لهنا ولا لقيت المجر ديالك، مشات قال لك الطويلة لقيتهم، قلت لها مكرفص غادي نقتلك. صافي البنات ستفتهم وجيت هنا راه مشطاب الزربيه، حيدت ديك الخمله وغادي نطلعها اختي تشمش، ضرب فيها هاد الشميشه هادي، وغادي نخيط دوك هادو السدادر. غادي المهم كلشي غادي نحيدو البنات، غادي نعلق كل حاجة في بلاصتها وصافي. لا اله الا الله، هادشي اللي كاين الحباب. صافي هنا غادي نشطب، نحيد هاد الغبرة هادي كاملة باش نعرف شنو كندير وما تبقاش تهز لينا هكايا، تهز لي فيهم في رجليهم ويديوها ليا للبيت نعاس. صافي هنايا حيدت دوك هادو البونجات. الصراحة الله البنات دابا تبارك الله ما شاء الله 4 سنين ومازال ليا مزيانين، زعما خرجوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ايوا هادشي اللي كاين الحباب، التخمال ما كيسالي وتماره ما كتسالي، وهذه هي سنة الحياة، وهذه هي الدنيا، ولا بد كنشقاو عاوتاني كيولي تكرفس الدنيا، عاوتاني كنشقاو عاوتاني، حنا غاديين مع الوقت. الله يعطينا غير صحيحتنا والسلامة وطولة العمر. وصافي اختي هنايا غادي ندير تمايا نوقفهم وغادي نشطب. وهنا جينا اختي باش نفطروا، حطيت لهم الفطور، درت لهم جبت لهم هذا الباكيط وطيبت لهم اتاي وفطرنا جميع. صافي ومن بعد عاد غادي نمشي اختي نشوف شنو غادي ندير الغدا. عندي شي طويجين البنات دغيا دغيا خفان زربان ونكمل الشقايه اللي مازال ليا. المهم الكبيدات هانتوما كتشوفوا جمعت كلشي تمايا. صافي وشطبت تما، راكم شفتوا شنو كاين. وهنايا البنات ضربت شطيبه صافي باش هكا يبقى ليا نسيق خلاص. الزربيه طلعتها تشمش صافي، بقاو لي غير الحيط غندوزهم ان شاء الله نمسحهم بال eau de javel صافي، وحتى ينشفوا ليا الطلامط، راني ديتهم صبنهم تينشفوا ليا، عاد نقدر البنات نلمط. دابا غنخليهم هكا واقفين هكا واحد اليومين يرتاحوا شويه، ومن هاني تبقى تنعس. تقولوا لي هاجر عندك هذوك على الدراري، لا ما تخافوش البنات، راني مرصياهم ومزيان. ها نتوما راه حنا عارفين الدراري تبارك الله ما شاء الله. صافي بقى ليا المرح عاوتاني حتى الغدا باش نكمل الصابون، ما بغيتش نجمع كلشي باش نصبن عاوتاني دوك الطلامط حتى همايا ونحيد عليا في مره. صافي الكبيدات ها نتوما، الله من حدي تنقرب وانا تنرتاح. صافي جمعت كلشي تمايا، بقات الدنيا هنا كيلعبوا الدراري وصافي. ايوا صافي اختي، الغدا زربت عليهم، درت لهم غير واحد هكا دجاج بالفريت وفليفله هكا هي مقلية شوية ومصوطيه شوية بالزيت، والصلاة على النبي. اختي هذا هو الغدا ديالنا ديال اليوم، والله يجعل البركه. انا من كنكون في التماره ولا عندي الشقة كنعرف الكوكوط، كنت غندير طاجين الساعة.